طبعا هنا راح تصير دخوليه مال الطلاب، ما ادري لو تسمعون الصوت لو لا. هاي هنا هذا احمد، خريج احمد، الف مبروك. باقر، هذا اموري، الف مبروك على التخرج. هاي حفله. واحد عنده طابه طلاق. هذا علاوي. الله حيا اخويا. الف مبروك على التخرج. ان شاء الله قلبي. يدوي قلبك. باقر، ما ادري الولد جو، ما اقدر اصور. هذا نيابه عن الولد. يلا، نيابه عن نيابة الولد. الولد يابا، نشكر جهدك وتعبك وجهودك المبذوله. يلا كوي. انا وياك لفو، مبينين لفو. هلا باللحام. وقع علي. هلا هلا العيال الميكائيل التطبيقي، هلا هلا العيال حسين زين جاي. السلام عليكم. طبعا اليوم حفلة تخرج جماعتي اللي كانوا مرحلتي وانا هسه رسبت، فالمهم هم تخرجوا وردت اسوي لهم فيديو تذكاري، يعني يظل بالقناة، وما لكم علاقة بهاي الهوسة. كنت بالحفلة، يعني هذا صورته ورا الحفلة، ابو عبادي الحفلة، فجبت الولد، حتى مو كلهم اجوا لان ملتهين بالرقص. شوف ايش قلت لهم، كانوا يرقصون، okay، قلت لهم راح اصور الطيه، جاي يرتبون. الف مبروك باقر على التخرج، ان شاء الله من هل الاول. اموري، الف مبروك على التخرج. حمودي، حمودي، تقدر تباع علي؟ بعد قلبي، فدوى قلبك. الولد ما اجوا والتهوا، اكو بيهم التهوا يرقصون، بس لو صعدت طيب فحطان باقر. طبعا ما اقدر اصور لكم مال الرقص، مال شو اسمه الحفله. جاي يعدل، جاي بيكستان. الف مبروك شباب على التخرج. عرقان عرقان باقر. وهاي الترتيبات، طبعا شوف الترتيبات مال القسم. يا تقدرون تاخذون راحتكم، روحوا رقصوا، روحوا. واللي يسالني يقول لي ليش ما صورت يعني الحفله واجواء الرقص؟ هاي حفله خاصه ما اقدر اصورها، لان هم سمعه الجامعه، هي يعني تبقى خاصه بيناتهم، ما اقدر اصورها وانشرها على اليوتيوب، لان الفيديو مال اليوتيوب راح ينشر يبقى سنين والعالم تشوفه، وسمعه الجامعه وسمعه الطلاب وخريجين هندسه، يقول لك جاي يرقصون. اما هي تبقى يعني ما حد يصورها، بيناتهم شيء طبيعي يعني. واللي يقول لي ليش تنزل ستوريات رقص؟ لان ال story 24 ساعه ويعني ينحذف. وانتم جاي تشوفون يعني اغلب الجامعات الاهليه اللي جاي يطلعن الفيديوهات مالتهم، السبب مالتهم ينشرونها ورقص بنات وولد، يعني جاي يتعاقبون عليها وما جاي يسوي لهم حفلات تلغي. انا لهذا السبب يعني اشوفه شيء خاص يحتفلون به ما انشره. اما ستوريات هذا حسابي، انشر ستوريات 24 ساعه ويروح. وشكرا، وخليكم ويا الفيديو. السلام عليكم. طبعا هذا اليوم الثاني من الحفله، البارحه كانت الحنه، واليوم اليوم الصور، اليوم لبسوا البدلات الرسميه، اليوم حتى ياخذون الصور شباب. وهذا حمودي، هذا باقر، طالعين الريس full. هذا محمد، طبعا البارحه ما اجى الحفله، محمد البارحه ما اجى، لا هو ولا ذو الفقار. لا هسه وين الرباط مالتك؟ طلع الرباط. شوف هاي فانتازيا. تعرف هاي ال quality. بس ال quality هنا لا تصور اصلا، الناس قاطن عالي. شوف، لا. يا ولد انت في عينه يدري. قديم قديم. السلام عليكم. طبعا هنا اخذ اراء طلاب جماعتنا، امير، ذو الفقار، محمد. اول شيء نبدا بامير. امير هو مشنج. هاي تعال تقرب قرب. امير، شنو تجربتك هاي ال4 سنين اللي شفت؟ يعني شنو شفت بالجامعه؟ شو تعلمت؟ والله تجربة حلوة، يعني تعلمت هواي وما تعرف ما ادري ايش اسوي. اي هسه امير، شنو تجربتك؟ تجربة تعلمت من عندها هواي، بس الهندسة ما تعلمت. هسه امير ما اعرف، اخذنا راي امير، كل شيء ما افتهمت من يمه. نشوف راي اخونا ذو الفقار. تقدر تتقرب علاوي؟ اي، شوف اللي ما ايه، ذو الفقار، شنو تجربتك الجامعه؟ شفت هاي ال4 سنين شو تعلمت؟ الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر. والله تعلمنا هواي شغلات، يعني مثل ايش؟ مثل التواصل ويا الجنس الاخر. اي مضبوط. ما في شيء. صح اي. القصد انه تعرفنا على هاي الوجوه الشباب الطيبة الخيرة مثلكم، وتعلمنا يعني شلون نحكي ويا الجنس الاخر والبنات ونتواصل. هاي الثقافه إيه. وزميلاتنا ويانا بالدوام، والحمد لله والشكر. بس يعني كل شيء تعلمنا انه بس شو اقول لك، كل شيء ولا الدراسة او عادي. شو لا دراسه. يعني ما شو اقول لك. اي ما بكي، قضى حياته يبكي مو وهو أبكي، ينجح. بس يا اخي احنا معاناة هاي يعني. هاي ال4 سنين معاناة، الله شاهد. من زمن كورونا الى الالكتروني ومظاهرات، حتى دفعتنا اسمها دفعه الامراء كذب، ولا واحد بينا امير، بين الوباء ما ادري شنو، يعني معاناة الله شاهد. شو تريد هسه انت يعني؟ شنو انا يعني اريد اتعين. تعيين تم. هو هذا الطلب حتى استحي من الله طلبه، بس يعني شو اسوي، اريد اتعين. ان شاء الله تتعين ان شاء الله. حبيبي ذي الفقار، ان شاء الله الموفقيه جت والنجاح. هاي المصوره. الله يوفقك. ناخذ هسه ويا محمد معد. اخي محمد، ما حاطت لي. هسه لقاء ويا اخي محمد. محمد، شنو نظرتك للجامعة او للدراسة بصورة عامه؟ كانت 4 سنين طبعا سريعة أول شيء، لأنه احنا ذاك اليوم طبينا الكلية، اليوم ما حسينا إلا تخرجنا. كانت سريعة، تعرفنا بها على وجوه طيبة، ناس طيبين. فدوى قلبك. ما شباب. صدق صدق. ايه، خي كمل، خي كمل، لا لا، خي كمل، ايه. كلمات. خي كمل، ايه. ونتعرف على الجنس الآخر. انا اصب علينا. طبعا باقاها باقاها، ايه. طلع لقائي قبله باش قالوا. لا، مو حكيت 4 سنين، حكي على 4. و4 سنين. ايه. 4 سنين. كانت سريعة. سريع هيك ساعتين. ما حسينا. المهم الى هنا وتنتهي فقرتنا. ان شاء الله نستضيف الجنس الاخر، نحاول نستضيف الجنس الاخر حتى ناخذ رايه. السلام عليكم. طبعا هنا احد الضيوف الجامعه، اليوم اجى للحفله، فاليوم اريد اخذ رايه على مود رايك بالحفله واجواء الجامعه. اولا بادئ الامر بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اجواء كلش رائعه. قبل البدء يكون نهنئ هذا الجمع الكبير الشبابي، نهنئهم بالفوز العظيم، ونحن نعتبر هذا اليوم فوز عظيم لهم ان شاء الله وحفله التخرج. موفقين ان شاء الله لكل خير، نتمنى لهم الموفقيه والتخرج والمراتب الاعلى الاعلى ان شاء الله. وشكرا جزيلا لكم، ان شاء الله نتمنى لكم الموفقيه للجميع. There was a secret door. David prayed and praised the Lord. For you. بعيدا عن الحفلة، هذا عثمان ما عرفتكم عليه، طبعا ما ادري بيه هيك موهوب هو، وطلع موهوب وشفتوا انت العزف مالته وكله انجليزي ما يقرا عربي. قاعد قلبه عثمان.